مازال. كونك هانيه. يا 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 مازال ما طلع حتى واحد. كي طلعوا ما يبانولكش لما بلي طلعوا. Bonsoir البنات، واش رايكم؟ J'espère vous allez bien. بارطاجيو لنا live. هيا بارطاجيو لنا ال live البنات. Normalement درناه لكم bon moment، يعني دوكا normalement راكم يا تعشيتو يا مزلتو. هيا باش ندير لكم الجلابه تاع الراندا تاع الصيف، هاي كما اللي راني لبستها بالراندا وال tissu تاعها vraie soie، دارت 1280. باش نقول لكم ال prix تاعها en direct، قلنا لكم جبنا تاع 680 وجبنا تاع 1280 وجبنا تاع 2880 وجبنا تاع 3 مليون 200. كاين البنات حتى تاع 4 مليون 200، كل وحده ومقدورها، كل وحده واش تحب تلبس وكل وحده عليه قادرة تلبس. و bien sûr هادو نشتيوهم بزاف انا en personne، parce que لاه راهي باردة تاع الصيف ما شاء الله، راهي vraie soie، راهي بالراندا البنات. هاهي الراندا هنا والراندا ب les strass لهنا، راهي كامل حتى للوط. البنات والله ما على بالي علاه راه يسكوت signal toujours. هيا بارطاجيونا ال live باش ما يتكوب لكمش ال live كما مالفين. هاي سيليا راهي تعوج لكم في فما قلت لكم خطا. هيا بارطاجيو ال live البنات او مكوبي مبلوكي. هيا قولوا لنا راهو يمشي ولا راهو مبلوكي البنات؟ لا عاد يمشي نكملوا، لا عاد مبلوكي نحبسو. هيا بارطاجيو لنا ال live البنات. خي normalement دوكا راكم خلصتوا المشوار تاع la journée كاملة، c'est bon دوك. هيا باش نبداو نعطو لكم شوية تاع جلالب هادو اللي قلت لكم راهم pour toujours. هاد الجلابه كما اللي راني لابستها، زيدي نعطي لهم les modèles تاعها. ها راهم vraie soie البنات. ها كما قلت لكم راهم بالراندا، الراندا تاعهم ب les strass، داروا 1280، راهي vraie مغربية. شوفها بزاف les couleurs و les tailles راهم يلبسوا قدي قل مني، ام جايين multicouleurs. شوفوا الموديل الثاني، كاينه في la soie وكاينه في الكتان. هيا بارطاجيو لنا ال live البنات، هيا باش ما يصرالناش كي البارح تي نقعدوا نتمسخروا بال live تاعها وجاها وراح. شوفوا ثاني هذه des belles couleurs، يعني même les couleurs تاعهم attirantes. شوف راهم جايين ثاني بالراندا، راندا في les manches وكتانهم bien sûr راهو vraie soie، يسمى اللي ما يتحرك ما يشرب ما يدير له والو. وتاع 680 ثاني كنا نعطيكم منهم حبيت البنات هادو pour toujours، même دوكا عيد تقدروا تلبسوهم حاجة جديدة وبارده en plus. هادو يعني كما عودتكم راني كل مرة نجيبهم، يعني ماشي la première fois انا نجيبهم، هادو toujours نجيبهم. شوف ها مخدومين بالراندا، مخدومين à la main، والراندا راهي جاية من الفوق للوط. Même la capuche تاعهم شوف، même les couleurs c'est magnifique، les couleurs تاع صيف برادين هايلين. اي مع الناموس. شوفوا البنات هادو les deux couleurs واش باهيين. شوفي la couleur هادي surtout اللي تحب ال simple، اللي تخرج بال simple. شوفوا كيف مخدومين، même la capuche تاعهم راهم خادمينها بالراندا البنات. شوف قلت لكم حاجة ولا اروع. شوفوا كيف مخدومة، راهي تبان لكم وقولوا لي طرا راه ال live يمشي ولا non. راه يمشي سيليا، عندي انا مبلوكي ما على باليش. سيليا قلت لكم عندي راه مبلوكي، وانتم راه مبلوكي ولا يمشي؟ كملي نعطي لهم. المهم اللي تعجبها حاجة دير لي capture وترسل لي، ماشي تقولي الثالثة والرابعة. اي البنات عايشكم والله c'est grave. الثالثه، الرابعة حطيتها وردي، حطيتها موف، حطيتها بيج. شوفوا راني قلت لكم même les manches تاعها راهم بالراندا. شوف وراهم كاملين، يعني ها سما même تعودي متحجبه ماشي رايحة تجيك. راني جبت les 3 quarts، كاينه فيها جلابه 3 quarts، mais هذه راهي كاملة وراهي vrai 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 soie، يعني كتانها حرير. شوفي يعني جلابه، شوفي قد ما تولي parce que l'original وحرير. راهي دارت 1280، يعني prix هايل، راهي vraie soie. شوفوا la capuche تاعها، يعني كي تلبسيها هايله. انا j'adore هاد الجلابه parce que simple، c'est pour toujours. هاد فيها بزاف les motifs، يعني ما نقدرش نعطيكم كلش، mais نعطيكم à peu près فيها. شوفوا هذه اللي ما تشتيش les couleurs voyantes بزاف في ال vert ولا. شوفوا هذه كيفاه جاية la manche تاعها، هذه ثاني فيها les couleurs بزاف. شوف كيفاه خادمينها. هذه la manche تاعها جاية deux en un. شوف منا موديل وراهم كاملين هادو يلبسوا من 46 48 44 42 même ال 40 وتلبس، يعني فوق ال 50 non les 50 52 تباعوا. هيا بارطاجيو لنا ال live البنات، راهو يمشي. لا عاد يمشي، يقولوا لنا راهو يمشي، لا ماشي يمشي نحبسو. ديري لهم تاع 600. donc نزيد نعطيكم واحد الموديل ثاني فيها. شوف هذه راهي grande grande de taille، هذه تقدر تلبس 50، هذه راهي 2 XL بصح تلبس حتى 3 XL. شوفوا كيفاه مخدومة. لا البنات خليو لي رايكم، واش رايكم في الجلالب هذو؟ bien sûr على بالي تقولوا لنا جلالب magnifiques و vraiment يعني جلالب magnifiques. نبدلوا شوية من الجلالب اللي موالفين نجيبوهم toujours. شوف هذه ثانية راهي la soie، ها شوفوا les couleurs تاعها. كاينه لي مطروزه في الليد وفي الصدر، هذه ماشي الراندا، هذه بلا broderie. هادو ثاني grande de taille، سما اللي ما تلقاش على بالكم في بوتيك سيليا راكم تلقاو. هيا بارطاجيونا، قولوا لي راهو يمشي live ولا ها البنات. اي سيليا راهي تقرا في les commentaires، فايبر ولا واتساب، وانا راني نقول لكم راهو يمشي ولا non. لا عاد يمشي قولوا لي راهو يمشي، لا عاد ماشي يمشي نحبس ال live. صح. هيا جاوبوني البنات، راهو يمشي. ماما كملي برك. لا عاد ماشي يمشي، لا راني نعيط فيه روح شنو ها. ويعني ها هي ديري شوي تغميني من هي. لا تغميني، شوفوا راهي vraie مغربية. oui.